بسم الله الرحمن الرحيم. عايزة أقول لكم كده على وصفة جميلة جدا للبرد والأنفلونزا وكده. كتير منا يعني بيجيله الدور دوت، من تغيير الجو وكده، من صيف لشتاء، من شتاء لصيف. فهقول لكم على مشروبات، أو مشروب يعني واحد أقوى مشروب فيهم يعني. جميل جدا ومريح جدا ومفعوله يعني حلو جدا وسريع وبيبان من أول كوباية يعني ما تشربي. بصوا هقولكوا على الوصفة ديت. هنجيب برتقاناية، والبرتقاناية ديت هنغسلها كويس قوي، وبعدين نقطعها نصين زي الليمونة كده ما بنعملها، نصين، نص كده ونص كده. وبعدين هنعصر البرتقانية في حل عندنا تكون نظيفة كده وكويسة، وما تكونش بتتفاعل مع الموالح اللي زي كده يعني. فاحنا هنحط الليمون، تمام، هنعصره كويس قوي، قصدي البرتقان. الليمون يعني هنجيله في السكة برضو. هنعصر دلوقتي، خلينا الأول في البرتقان هنعصره. وبعدين هنحط كوباية مية أو نص كوباية مية، نقول مثلا كوباية مية كويس أوي. وهنعصر البرتقان في المية ديت، وهناخد نحاول بمعلقة كده نطلع قلب البرتقان اللي هو التفل دوت، او تقشر البرتقانية يعني وتقطعيها قطع صغيرة. يعني المهم ان انا عايزة التفل اللي جوه بتاع البرتقان دوت يبقى نازل في قلب المية. عايزة تقطعي بقى البرتقانية وتحطيها في قلب المية. المهم ان احنا نبقى غاسلين البرتقانة كويس، لان هنحط القشر كمان بتاع البرتقانة في قلب المية. تمام، بس اهم حاجة نقطع اللي انا بقوله ده يعني ايه حتت صغيرة، بحيث ان المية تاكل في الكمية المحطوطة كويس قوي. ممكن اعمل نص مثلا برتقانية، ممكن اعمل برتقانية، على حسب طبعا الاشخاص اللي هيشربوا المشروب دوت. المهم نرجع تاني لموضوعنا. كده حطينا البرتقانية بعد ما قطعناها. بعد كده هنحط ليمون، تمام، هنعصره ونحطه، ونكون برضو غسلين الليمون، تمام. هنغسل الليمون ونحطه برضو بعد ما نعصره. هنحطه في قلب المية مع البرتقال في ايه، في الحلة، في حلة واحدة. وبعدين هنخلي المشروب ده يغلي على النار، ياكل في بعضه كله، تمام. يقعد يغلي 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 لحد ما لون المية نفسه يتغير، وتحسي ان التفاصيل كلها بتاعت البرتقال او البهريز يعني كلها بتاعت البرتقال نزلت في قلب الايه، في قلب المية، تمام. هنفضي بقى المشروب دوت بعد ما اتغلى كده، هنفضيه في المج بتاعنا او الكوباية بتاعتنا وهو سخن كده طبعا. هنحط له معلقة عسل ابيض، ما عنديش ما فرقتش يعني، ممكن نحط معلقتين او معلقة سكر عادي. وطبعا هنقلب المشروب دوت. آه، هنقلب المشروب دوت لحد طبعا ما ايه، ما العسل يدوب في المية وكده. طبعا يفضل ان احنا نشرب المشروب ده وهو دافي او سخن، يعني على حسب ما احنا هنقدر نتحمل درجة الحرارة اللي ماشية مع كل واحد يعني. في ناس بتحب تشربه سخن، في ناس بتحب تشربه دافي، بس يفضل عشان يعمل مفعول مع الناس التعبانة بالانفلونزا، يفضل ان هو يتشرب وهو سخن. ماشي، مش السخن اللي هو يلسعني، لا، السخن اللي هو ايه يعني حاجة سخنة ان انا اشربها، بحيث ان هي
السخونية مفيدة طبعا، والبخار بتاع الحاجة المشروب اللي انا بشربه مفيد ان هو يسيح لي اي حاجة مثلا في زوري، اي حاجة، البلغم، الحاجات ديت. طبعا في فوائد جدا، يعني في فوائد كبيرة جدا في المشروب دوت وانا بشمه. البخار اللي بيطلع من قلب البرتقال والليمون ده اصلا بيخليني ان انا اعرف استنشق الهواء تاني بطريقة سهلة يعني. فالبخار نفسه انا بقولك ليه لازم نشربه وهو سخن، عشان اشم ريحة البرتقال والليمون وانا بشرب. ينفع ان انا اضيف للمشروب ده حاجات؟ ينفع. بس هو المشروب ده لوحده كده تحفة جدا، يعني ممكن اي حد يشربه، سواء عنده برد ما عندوش برد ممكن اي حد يشربه. ايه الحاجات اللي انا ممكن اضيفها للمشروب دوت؟ ممكن اضيف نعناع، ممكن اضيف قرنفل، ممكن احط حبة البركة بس. تمام، الحاجات دي اللي هتحليلي المشروب زيادة، انما اكتر من كده لا. يفضل ان انا لو هعمل حاجة تانية يبقى بعيد عن المشروب ده عشان طعمه ما يبص.